ازيكم يا ولاد؟ النهارده احنا في مدينة أربيل في شمال العراق، والمكان اللي احنا فيه دلوقتي هو مخيم للاجئين. واللاجئين يا ولاد هم الناس والأطفال الصغيرين كمان اللي سابوا بيوتهم وسابوا كل الأماكن اللي هم كانوا عايشين فيها ومرتاحين، وبسبب الضرب اللي كان بيحصل عليهم والحرب اللي كانت موجودة هم جم وقعدوا في المكان هنا. والمخيم اللي احنا فيه كنت متخيل ان لما اجي الاقي الولاد قاعدين هنا الاقيهم متضايقين او زعلانين علشان هم سابوا بيتهم، بس في الحقيقه كل الوشوش اللي انا شايفها حواليا ولاد بتضحك. فيمكن احنا مش كلنا قادرين نيجي هنا عشان نقول لهم كل سنه وانتم طيبين وميري كريسماس، بس ممكن من واحنا في بلدنا من بيوتنا نفتكر المعاناه اللي هم فيها ونقدر كمان نصلي لهم ونرفعهم في الصلاه. تعالوا نسمع هم نفسهم يقولوا لنا ايه ويحكوا لنا ايه، واحنا كمان نقدر نصلي لهم من بيوتنا. يلا بينا. واحنا ولاية المخيم قابلنا شاب لذيذ جدا اسمه ميلاد. تعالوا نتعرف عليه اكتر ونساله عن حياته في المخيم. ازيك يا ميلو؟ زين. تسمح لي اقول لك يا ميلو ادلعك؟ نعم عادي. عادي يعني؟ ما بتفرعش. عندك كام سنه يا ميلو؟ 13 سنة. طيب قول لي انت بقالك قد ايه عايش هنا في المخيم؟ 3 أشهر او اقل او اكثر هيك يعني حوالي. طيب انت كنت جاي من انهي بلد في العراق او انهي مدينه في العراق؟ الحمدانية. والحمدانيه موجوده فين؟ في الموصل ولا موجوده في كراكوش ولا موجوده فين على الخريطه في العراق؟ قرقوش. طيب قول لي ايه اكتر حاجه انت حاسس ان انت مفتقدها او مش موجوده هنا وزعلان ان هي مش موجوده يا ميلاد؟ يعني هي اول شي بيتنا ومدرستنا يعني وكل شي يعني انت حاسس ان انت زعلان عشان انت بعدت عن بيتك وعن مدرستك، مش كده؟ نعم. طيب انت فاكر الوقت اللي انتوا خرجتوا فيه بره البيت ولا لا؟ طب فاكر شويه ممكن تحكي لي عن احساسك في الوقت ده او حسيت بايه في ساعتها لما حسيت ان انت خارج من بيتك؟ يعني انا كنت بحس يعني بخوف يعني قليل، يعني كنت بحس يعني بخوف، ولما طلعنا يعني كنت بتذكر بيتنا على طول. انت عندك كام اخ واخت؟ ولا اخ و4 اخوات. ولا اخ و4 بنات اخوات؟ يعني انت الولد الوحيد صح؟ نعم. طب قول لي اكيد اخواتك البنات كانوا بيتضايقوا اكتر منك وكانوا بيعيطوا كتير، مش كده؟ نعم. طب انت كنت بتعمل ايه في الوقت ده وانت الولد الوحيد المفروض ان انت تواسيهم وتخلي بالك منهم وتطبطب عليهم ما تخليهمش يعيطوا؟ انت كنت حاسس ايه ساعتها؟ اكيد انت كمان كنت متأثر بس ما كنتش عارف تعمل ايه، صح؟ انت يعني عم بحاول نسيهم، يعني نسيهم يعني الشيء اللي صار، يعني راضيهم شوي. بس انت من جوه كنت انت تعبان صح؟ طبعا. ولغايه دلوقتي ولا شويه بقيت احسن؟ بقيت احسن عن القبل، يعني من قبل. طب ونفسك ايه اللي يحصل بعد كده؟ يعني انت نفسك ترجع تاني البيت صح؟ طبعا انا نفسي ارجع وكل اصحابي وكل الناس يرجعون، كل واحد المكان الاصلي. طب لو حصل انه ما ينفعش قوي ان انت ترجع تاني بيتك او كان صعب او خدت وقت كتير، هتزعل من يسوع ان ده حصل؟ لا. يعني انت حاسس ان يسوع هو اللي قادر يشوف الافضل دايما ليك؟ طبعا. حتى في الوقت الصعب ده؟ نعم. بص هقولك حاجه يا ميلاد، لو انا حطيت نفسي مكانك وقعدت كده وفكرت شويه وحسيت ان انا بيتي راح واصحابي مش موجودين جنبي وانا بكلمك لان انت كبير مش صغير وعايز اعرف رايك، انا نفسي هبقى متضايق قوي وزعلان وهحس ان دي حاجه، في حاجه غلط، في حاجه مش المفروض ان هي تحصل بالطريقه دي. فكنت عايز اعرف انت فعلا متسامح من جوه مع الناس اللي عملوا كده او الناس اللي ضايقوك وزعلوك وطردوك، ولا زعلان منهم ومتضايق؟ انا يعني زعلان منهم بس مو كتير، يعني لانه يعني اراده الله هي هيك. تفتكر ربنا عايزنا نسيب بيوتنا؟ لا. يبقى انت الناس دي لو شفتها هتكلمهم ازاي او تتعامل معاهم ازاي؟ الناس اللي كانوا هم السبب وطردوك، لو نتخيل دلوقتي ان انت شايفهم قدامك او بتحكي معاهم قدامك، هتقول لهم ايه يا ميلاد؟ انا هقول لهم يعني يتعلموا من هذاك الخطأ، لانه هم يعني اصلا على طريق يمشون على طريق خطأ، يعني يتعلموا. طب وانت شايف انت ممكن تكلمهم عن يسوع محبة يسوع، ولا هتبقى مش عايز تشوفهم خالص ومش عايز تتكلم معاهم لان هم اذوك وطردوك برا بيتك؟ طبعا انا عايز يعني يرجع كل واحد مثل ما كان، ويعني ما يصيرون هيك، يعني راح يأذون البلد هيك.
وانت تقدر تقابلهم بمحبة يسوع، ولا ما تكلمهمش خالص، ولا تعاملهم زي ما هم عاملوك وبشكل قوي وبشكل فيه حدة، وانك ما تتعاملش معاهم خالص؟ يعني انت شايف تقدر تعمل معاهم ايه؟ أنا يعني أنا ما بعمل معاهم أي شيء، لأنه يسوع قال اللي بيضربك قل له ليش، بس ما تروح تضربه. هتحبهم يا ميلاد ولا لا؟ طبعا أنا يعني أغفر لهم لأنهم ما كانوا يعرفون إيش دا يسوون. طب ميلاد، تحب دلوقتي تصلي علشان حاجة معينة؟ نعم. تحب تصلي علشان ايه؟ يعني أحب أصلي على الموت نرجع كلتنا، طيب احنا وعلى مودهم يرجعون مثل ما كانوا، يعني ما يضلون هيك. لو انت نفسك تقول حاجة للرب يسوع دلوقتي، احنا قاعدين قدام خيمة يسوع اللي انتوا عاملينها بايديكم في المخيم، صح؟ صح. ولو انت شايف ان الرب يسوع اكن الرب يسوع طفل حقيقي، مش مجرد تذكار او تمثال زي ما احنا شايفينه دلوقتي يا ميلاد، لو الرب يسوع حقيقي قدامك دلوقتي تحب تقول له ايه؟ يعني انا احب اقول له ان يعني نرجع كلتنا. امين يا ميلاد، انت عندك الايمان ده صح؟ صح. ميرسي يا ميلاد جدا جدا على القلب اللي عندك. انا شايف ان ممكن يكون ميلاد متأثر شوية من الحاجات اللي حصلت. طبعا أي حد فينا يا أولاد عاش الوقت ده هيبقى وقت صعب عليه، لكن كلنا نصلي لميلاد وكل الولاد اللي في سنه، وكمان الأهل إن هم يقدروا يغفروا للناس اللي ممكن تبقى طردتهم وأذتهم. دي مش حاجة سهلة، بس إحنا كمان نقدر نعمل كده، نصلي لهم علشان الرب يديهم غفران جوه قلبهم، وهم كمان يقدروا يحبوا أعدائهم. ميلاد، قبل ما أمشي أو قبل ما نخلص الحوار الجميل بتاعنا ده، نفسي أسيب لك حاجة صغيرة، ممكن؟ عادي. احنا دايما بنحب نسيب تذكار او كارت صغير لكل الولاد اللي احنا بنحكي معاهم، علشان هم كمان يفتكرونا زي ما احنا نفتكرهم. ممكن؟ بص بقى يا ميلاد، يا سكر، غفران يسوع، بصلي انه يعيش ويكبر جوه قلبك، وزي ما انت قلت اننا نغفر لهم لأنهم لا يعلمون ماذا يفعلون، بصلي ان كل الناس حواليك يكونوا زيك ويغفروا للناس اللي ظلمتهم. ميرسي يا ميلاد قوي قوي قوي، خليه معاك ذكرى، اتفقنا؟ ميرسي. النهارده يا ولاد واحنا في المخيم ماريليا كمان قابلنا بنوته لذيذه جدا اسمها انيتا، وعايزين نسال عن حياه انيتا كل يوم هنا في المخيم. ازيك يا انيتا؟ كويسة. انت؟ نعم. ازيك انت؟ انا كويس، المهم انتوا بخير؟ طبعا. مش عارف، حاسس طبعا مش طبعا قوي. انيتا عندك كام سنه؟ 14 سنة. قولي لي انيتا، انت كنتي عايشه فين قبل كده قبل ما تيجي هنا في المخيم؟ احنا كنا عايشين بسهل نينوى قراقوش، يعني كانت حياة طيبة، يعني مو مثلنا، إنها كلها مخيمات، وهم هنا طبعا بيعملونا أشياء ترفيهية مثل التعليم المسيحي، المدرسة. طيب قولي لي، انت لما كنتي عايشه هناك في سهل نينوى كنتي مرتاحه اكتر ما انت عايشه هنا دلوقتي، صح؟ طبعا احنا كنا كل واحد عنده بيته، بيروح للمدرسة وبيجي، ويعني كنا بنقرأ ونكتب هنا، يعني ما اعرفش، مش طيبة. طيب انت حاسه انه في يوم من الايام ممكن ترجعي تاني في بيتك، ولا يمكن ده صعب دلوقتي؟ هو اكيد شيء صعب، بس احنا بنصلي انه نرجع لبيتنا. طيب ممكن تحكي لي عن يومك الصبح هنا في المخيم بيبقى عامل ازاي؟ بتصحي امتى؟ الساعه كام؟ وبتعملي ايه في اليوم بتاعك يا انيتا؟ انا بصحى الساعة 9 الصبح، بقوم بفطر يعني زي كل يوم، بعمل شغلي، عندنا مدرسة من الساعة 11 ل 12 ونص هيجي، بنيجي للمدرسة بنقرأ، وبعدين بنروح للبيت بنتغدى، وعندنا مدرسة بساعة 2، بنيجي للمدرسة وعندنا دورة هنا بيعملونا حياكة. خياطة يعني؟ اي خياطة. بتعرفي تخيطي؟ طبعا.
بتعملي ايه بقى، شرابات ولا ايه؟ كيف؟ لا. بتعملي بلوفرز، بتخيطي ايه، بتعملي ايه؟ أنا بخيط بروفز. بلوفرز كده حلوه. حلوة. يعني ممكن قبل ما نسافر تعملي لي واحد؟ طبعا لو عايز. ولا ده هيبقى ياخد وقت طويل؟ هو طبعا راح ياخد وقت طويل. طيب قولي لي، بعد ما بتخلصي درس الحياكه بتعملي ايه؟ تعليم مسيحي، نذهب أنا وصديقات تعليم مسيحي. التعليم المسيحي، انت قصدك اللغه السوريانيه ولا قصدك زي الدين صح؟ طبعا زي الدين، بيعلمونا أشياء، بنعمل أشياء حلوة. شجرة عيد الميلاد هيك إيش. أنيتا، احنا دلوقتي في وقت الكريسماس صح؟ كنت عايز أعرف لو الرب يسوع موجود قدامك دلوقتي تحبي تقولي له إيه أو تحكي معاه إيه؟ أنا كنت عاوزة أقول له إنه عاوزة نرجع لبيوتنا تنعمل الكريسماس. أنا كانت طيب. بس أنا شايف إن أنتوا هنا في وسط المخيم في خيمة يسوع موجودة. الرب يسوع نفسه موجود جوه المخيم. ليه عايز ترجعي البيت عشان تعملي الكريسماس؟ الكريسماس موجود هنا وانتي قادرة كمان تعملي هنا شجر وتزينيه. ليه لازم ترجعي البيت علشان يبقى فيه كريسماس؟ طبعا لأنه إحنا لما نكون منطقتنا مو مثل هنا كلها خيام، بس هنا بيت مو طيبة يعني مثل ما أشوف. طب ممكن تحكي لي أنيتا عن الوقت اللي انتي فيه؟ مش انتي بقالك قد إيه هنا في المخيم؟ إحنا بقالنا 4 شهور. طيب قولي لي، انتي فاكرة اليوم اللي انتي خرجتي فيه من البيت؟ طبعا أنا فاكراه كويس. طيب ممكن تحكي لي شوية عنه بالتفصيل؟ كان إحساسك إيه وإيه اللي حصل بالظبط؟ إحنا طبعا كنا بالبيت خايفين. ماما مش قبلت تطلع، لكن بابا قال لها لازم نطلع. ولما فكرت فينا قالت لا ما بيصحش نبقى هنا. وطلعنا الساعة 7:30 عصر. طلعنا ما وصلنا 12:30 لليل. ويعني هواي كان خوف. كنتي خايفة صح؟ طبعا كنا خايفين. طب قولي لي أنيتا، في الوقت ده بجد حسيتي إن يسوع سايبكم مش جنبكم، ولا حسيتي بإيه ساعتها؟ لا أنا طبعا حسيت إنه يسوع جنبنا دايما، مش هيعرفنا أبدا. كنا بنصلي إنه ما يضرش أحد مننا، كل بلادنا. وانتوا لما جيتوا هنا جيتوا كلكم صح؟ انتي وبابا وماما وبقية العيلة؟ طبعا احنا جينا كلنا. يعني الصلاة اللي انتي كنتي بتصليها او لما كنتي بتحكي وتقولي يا رب ما حدش فينا يجرى له حاجة، جيتوا كلكم هنا سلام صح؟ صح، لأنه احنا كنا بنصلي ووصلنا هنا بخير يعني. طيب قولي لي، الناس اللي هي كانت سبب ان هي تخرجكم من بيوتكم وتبعدكم عن البيت اللي انتوا عشتوا فيه طول عمركم، لو قابلتي حد منهم دلوقتي يا أنيتا هتتصرفي معاه ازاي؟ طبعا انا مش هقدر اعمل ايه معاه. طب يعني معرفش هعمل ايه معاه. يعني اكيد اللي عمل كده في بيتك هو ما عندوش امل صح؟ صح طبعا ما عندوش امل. وهو كان بيعمل كده ما كانش من محبة، كان من كره صح؟ طبعا كان من كره، لو كان بيحبنا ما كان خرجنا من بيتنا. طب تفتكري ان احنا ممكن نقابل ده بالمحبة ولا مش هينفع نقابل ده بالمحبة؟ ممكن ما نتعاملش معاه خالص ولا نتعامل معاه بشكل عنيف زي ما هو عمل معانا؟ نتصرف معاهم ازاي يا أنيتا بجد؟ طبعا احنا حنتعامل معاه، مش هو اللي يعمله معانا لانه ما بيصحش. الله يعلمنا انه نحب، مهما صار لازم نحب. حتى لناس خرجتك من بيتك وخرجت الاهل كلهم برضو بتحبي؟ طبعا انا مش بحبه، لكن لازم نتعامل معاه بحب، لانه هو شيء يلي علمنا يا الله، ما يصير نخون الوصية. يعني انا متهيألي يا أنيتا لو كل الناس في العالم كله قدروا ان هم يحلوا مشاكلهم بنفس الطريقة بتاعتك، ان هم يحبوا الناس اللي حواليهم اللي حتى اهانوهم وتعبوهم، ده بيخلينا احنا كمان نحس بسلام رب يسوع جوه قلوبنا ونطلع نور اللي جوانا لكل الناس صح؟ صح طبعا، واحنا لازم نتعامل مع اللي خرجونا من بيتنا مش بكراهية ابدا. أنيتا وانتي بتتكلمي حاسك ان الكلام ده بأمانة خارج من جواكي، يعني انتي مش قصدك تقولي كده عشان احنا بنصور حاجة او كده، لكن انتي فعلا جواكي سلام وامان ومحبة كبيرة. تفتكري انتي هتكملي كده على طول؟ طبعا انا هكمل كده، وانا حاسة واكو امل جوايا ان احنا نرجع لبيوتنا. واحنا بنصلي صلاة ربانية بنقول لتكن مشيئتك كما في السماء كذلك على الأرض. أكيد ربنا مش عايز إن احنا نبقى سايبين بيوتنا وسايبين أماكننا اللي احنا بنحبها صح؟ صح. بس ربنا أمين في كل وقت، حتى الوقت الصعب، إن هو يبقى قادر يوريكي إزاي هو أب حنون، مش كده؟ طبعا هو أب حنون لكل الناس. حتى لو الوقت صعب هو برضو أب حنون؟ طبعا حتى لو كان الوقت صعب، يعني لو أصعب الأوقات هيبقى أب حنون. طيب بصي يا أنيتا، أنا دايما حابب أسيب معاكي كارت صغير من برنامج ليش هيك، وعايز أكتب لك فيه حاجة، ممكن؟
بصي بقى يا انيتا. انيتا، انتي بتحبي يسوع وعندك ثقة كبيرة فيه. في اسم يسوع انتي تكوني منارة في حياة كل الناس، حتى أعدائك، وتقدري توريهم نور الرب الحقيقي في حياتك. ميرسي يا انيتا قوي، انبسطت جدا جدا ان انا قعدت معاكي. وانا كمان مبسوطه عشان قعدت معاك. ميرسي يا انيتا قوي. يا ولاد دايما بحس انه مهم جدا جدا انه حتى لو احنا ما كناش قاعدين جنب اخواتنا هنا في المخيمات وفي الوقت الصعب اللي هم فيه، ان احنا كمان نقدر نصلي لهم ونصلي لهم ان الرب بجد يديهم قوه وثقه ومحبه اكتر من اللي عندهم بكتير، واحنا كمان نتعلم منهم ازاي نقدر نحب ربنا اكتر واكتر كل يوم.